مرحبا من تحقيقات. أنا من يلا خلينا نبدأ. لا أقول اطلع. نشوف إذا كنت حاسس انتي مات متفقين. عرفت انتي مات. ترى لازم تحلقون الرهيبات يعني كيف. وبعض الناس بس تدخل الفيديو وبس مش يحطوا لها اي كيك. كمان خليكم حطوا لها اي كيك. اوكي خلينا نبدأ. الزبالة يا ربي. اوكي يلا هدي وافي. نخرج من القاتل مينقاش. خرج من القاتل مينقاش. هيك يا مرحبا. سوري مرة كثير سوري. خوفتني الحين بس بالكام. شوف هذه الولد وهي بنطلقات. بس نشوف هي بتفوز ولا لا. نشوف بالكام. يلا بالكام بس. باقي كام واحد بس. ننتظر. اوكي يا رب يا رب حلو. لا يلا لا
أهرب. أنا أهرب منها. ليش كلها تلحق؟ طب ليش فيها تلحق وراها هاي؟ هاي من هذا الفيديو. لا تنسون لايك واشتراك وتنبيه. باي.